ألفية بن مالك لناظمها أبي عبد الله محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي. قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرف، وأستعين الله في ألفية، مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا، والله يقضي بهبات وافرة، لي وله في درجات الآخرة.